شوفوا هذا ال frein à main وين جاي. برا باش ال frein à main يا اخي. هذا شفتوا، هذا كابل جاي، هذا الكابل هذا جاي من وسط السياره. لا، ما تصبرش، جاي من وسط السيارة وجاي بال gain نتاعو. هذا جاي من وسط السيارة بال gain نتاعو وينزل هنا على piston. ال piston هذاك يدز ال patin. اجبد frein à main يا خلي. شفتوه كيف ينزل؟ سايب frein à main. هذاك هذا frein à main يسموه frein à main بال patin. هذا frein à main يعني بال treillis، frein à main بال treillis، والاخر frein à main بال tambour، frein tambour، والاخر هذا frein treillis. عاود انزل، سايب، خدم بي، خدم من غير التكتكه، من غير التكتكه. شد التكتكه في يدك ونزل فوق اللوطه، نزل فوق اللوطه بقوة بقوة على الاخر. هاي بقوة بقوه، هز وعاود هكاك. ها شفتوه كيف يخدم؟ هكاك يخدم. شفتوه كيف يخدم؟ هذاك frein à main. اعمل بالتكتكه توا، سمعتوك التكتكه؟ هذاك frein à main كيفاش يخدم في ال treillis.